نجي الآن إلى إحماء الطماطة والبصل. هنا عندنا البيض والطماطة. يما شلون، يما شلون مخلمة يابا تخبط. شغل المفرغة وتسحب الهواء. نجيب قليلا من الملح، هذا نوع شكر، هذا الملح ما شاء الله، قليلا من الملح، شوفوا قليلا من الملح. نمشي شوي نرجع على هذا البيضة. هاي بعد ما ضفنا الطماطة والبصل والبيض، نقلبها منا ونقلبها منا إلى أن تحتمس وتطلع لذيذة. يا حبايبي نوصل إلى هنا. إذا انتهى حلقتنا لهذا اليوم من أطباق طماطة وبصل وبيض، وشكرا. واللي يحب يتفضل يدوز لايك حبايبي انتو.